بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا غني يا مغني يا ذا الجلال والإكرام. يا كافي يا شافي يا ذا الجلال والإكرام. يا قديم يا عظيم يا ذا الجلال والإكرام. يا جمال يا جلال يا ذا الجلال والإكرام. يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. يا معبود يا موجود يا ذا الجلال والإكرام. يا وهاب يا تواب يا ذا الجلال والإكرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين. حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الله رب العالمين. حسبي من هو حسبي حسبي من لم يزل حسبي. حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له
ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم.